إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فاتقوا الله عباد الله حق التقوى وخير الزاد ما سبقه التقوى وخير العمل ما قارنه الإخلاص للمولى. أيها الإخوة، كل خير في الأرض فإنه بسبب طاعة الله ورسوله وبذلك تحيا النفوس. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. قال ابن القيم رحمه الله: ومن تدبر العالم والشرور الواقعة فيه علم أن كل شر في العالم سببه مخالفة رسول الله صلى الله عليه وسلم والخروج عن طاعته. ومن بادر إلى الاستجابة لأمر الله ورسوله حاز الإيمان ونال الفلاح. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وكلما كان الرجل أتبع لمحمد صلى الله عليه وسلم كان أعظم توحيدا لله وإخلاصا له في الدين، وإذا بعد عن متابعته نقص من دينه بحسب ذلك. وقد نال الصحابة رضي الله عنهم الفضل لصحبتهم وسبقهم في الاستجابة لله ولرسوله، فزادت رفعتهم عند الله وأمروا باستقبال القبلة فحولوا وجهتهم من بيت المقدس إليها حينما سمعوا بتغييرها وهم في الصلاة، ولم يؤخروا الامتثال إلى الصلاة التي تليها. وندب النبي صلى الله عليه وسلم إلى الصدقة فبذلوا نفيس أموالهم، فأنفق عمر بن الخطاب رضي الله عنه نصف ماله، وأنفق أبو بكر الصديق رضي الله عنه ماله كله. ونزل قول الله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. فقام أبو طلحة الأنصاري رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أحب أموالي إلي بيرها وإنها صدقة لله. رواه البخاري. وقف الصحابة عن أقوال وأفعال حين سمعوا النبي صلى الله عليه وسلم ينهى، ولم يراجعوه فيها استجابة له ومحبة وطاعة. كانوا في الجاهلية يحلفون بآبائهم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله ينهاكم أن تحلفوا بآبائكم. قال عمر رضي الله عنه: فوالله ما حلفت بها منذ سمعت النبي صلى الله عليه وسلم، لم أحلف بها ذكرا ولا آثرا، أي ولا ناقلا من هذا الحلف عن غيري. رواه مسلم. وقال جابر بن سليم رضي الله عنه: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، إني من أهل البادية وفي جفاهم فأوصني. قال: لا تسبن أحدا. قال: فما سببت بعد قول رسول الله صلى الله عليه وسلم أحدا ولا شاة ولا بعيرا. رواه أحمد. ولما نزل فرض الحجاب على الصحابيات بادرن إلى شق ثياب لهن امتثالا لأمر الله تعالى وغطين به وجوههن. قالت عائشة رضي الله عنها: يرحم الله نساء المهاجرات الأول لما أنزل الله: وليضربن بخمرهن على جنوبهن شققن مروطهن فاختمرن بها. رواه البخاري. وكان اتباعه للنبي صلى الله عليه وسلم في الأوامر والنواهي عن إيمان ويقين راسخ. قال رافع بن خديج رضي الله عنه: نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أمر كان لنا نافعا وتواعية الله ورسوله أنفع لنا. رواه مسلم. أيها المؤمنون،
فطاعة الله ورسوله تحقيق للشهادتين وكمال في العبودية. إن ترك سمعك أمر فسار لامتثاله، وأنت فرح بعبادة ربك مسرور بما هداك إليه، وإن كان نهيا فاجتنبه وابتعد عنه موقنا بضرره طالبا مرضاة خالقه. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، أيها المسلمون، أكمل الناس حياة أكملهم استجابة، ومن فاته جزء منها فاته جزء من الحياة، ومن لم يستجب لله استجابة لغيره استجاب لغيره من المخلوقين وأذله، والله حذر عن عصيانه فقال: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. قال أبو بكر رضي الله عنه: لست تاركا شيئا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعمل به إلا عملت به، إني أخشى إن تركت شيئا من أمري أن أزيد. متفق عليه. ألا فاتقوا الله عباد الله، استجيبوا لله ولرسوله، امتثلوا ما أمر وانتهوا عما نهى عنه وزجر. اقبلوا على ربكم بقلوب سليمة، فمن تقرب إلى الله شبرا تقرب إليه ذراعا، ومن تقرب إليه ذراعا تقرب منه باعا، ومن أتى إلى الله يمشي أتاه هرولا، يده سحاء الليل والنهار لا تغيثها نفقا. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، واملأ قلوبنا بالمحبة ومحبة رسولك. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. أكرمنا يا كريم ولا تهنا، وآتنا يا واسع العطاء ولا تحرمنا، زدنا يا وهاب ولا تنقصنا، آثرنا يا حليم ولا تؤثر علينا، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا وصلوا وسلموا رحمكم الله على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، فقال جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم يا قوي يا عزيز انجي المستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم وفق إمامنا لهداك، واجعل عمله في رضاك، وعينه ولي عهده على ما فيه صلاح الاسلام والمسلمين. اللهم وفق جميع ولاة امور المسلمين للعمل بكتابك وتحكيم شريعتك يا ذا الجلال والاكرام. اللهم احفظ رجال امرنا، واحفظ جنودنا المرابطين على حدود بلادنا. اللهم احفظهم بحفظك وايدهم بتأييدك، وانصرهم على القوم المعتدين. اللهم عاف جريحهم وتقبل شهيدهم، واخلفهم في اهلهم بالخير يا رب العالمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وفرج هم المهمومين، واقض الدين عن المدينين برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.